افهموا يا المغاربه كما حبيتوا. اذا راكم دايرين في بالكم باللي يوقف معكم ترامب ولا يوقف معكم ماكرون ولا يوقف معكم اي كان في العالم والقضيه الصحراويه تتحل وتدوا، راكم دايخين. لو يقف معكم العالم كله بما فيهم روسيا والصين، لو مجلس الامن والبند السابع يقول لكم باللي الصحراء راهي ليكم، الجزائر تقول لا، وستشعلها حرب عالميه ثالثه لن تنتهي الا بنهايه يا اما الشعب الجزائري ينتهي يا اما الشعب المغربي ينتهي، واحده من الزوج. قضيه الصحراء الغربيه لن تحل بالطريقه التي يريدها المغاربه. قضيه الصحراء الغربيه لن تحل بما يريد بوريطه ومن معه. المغرب انتصر، المغرب انتصر انتصار عظيم في القضيه الصحراويه. انتهى. علينا أن نحاسب المخطئين وأولهم الرئيس تبون. نفكروا هاد ميخي واحد شويه حيت نسى ولا كيقول كلام اخر. لا الملف ديال الصحراء المغربيه تحل بالطريقه اللي بغاها المغرب واللي بغاها جلاله الملك وبالطريقه اللي بغاها ناصر بوريطه والطريقه اللي بغاوها المغاربه والصحراء ديناها والبوليزاريو لصقوا فيكم. رفعت الاقلام وجفت الصحف، حيت ولا كيقول هضره اخرى، قال لك المغرب انتصر. اكيد غنتصروا، من حنا كراكيز بحالكم. اش قلت لكم؟ قلت لكم انا باغا اكتوبر يكون عيد وطني. سوقيش شوفوا كيفاش ديروا ليها وديروا لينا اكتوبر عيد وطني نحتفلوا به من العام للعام. قلت لكم انا إزا باغا نحتفل، انا إزا باغا نعاود الاحفاد ديالي 2025 اكتوبر درنا فيه المعجزات وحمقنا فيه العالم ووحدنا فيه مغربنا. من حقي ما قلتش عيب. راني الدرسه انا مابقا نشكي عليكم كراغ لا عينوني ولاد حرام. سمعتوا؟ فاذا بك نتفاجئ بان جلاله الملك خلى لينا اكتوبر عيد وطني وسماه عيد الوحده. راه فعلا توحدنا فيه. راه اكتوبر راه دازو فيه بزاف ديال الكوارث. اكتوبر راه المغرب تقلب فيه وتجمع فيه نفس الوقت. ايوا بانو كرغل باقي مساكن في الصدمه. اللي كان قال لك بن سديره قال لهم والله لا ديت الصحراء خرجي ميريكان والصين والعالم، والله لا ديتو الصحراء ولا ديتو الصحراء غنقلبوا مع حرب، لا الجزائريين يتهناو ولا المغاربه يتهناو. ودابا دابا ولا يقول لي من المغرب ربحنا. لا قلتي الحرب اسمح لي. واحد ايكوسان تا هو قال لهم حنا قادرين ندخلوا المغرب في 24 ساعه ما نوصلوا حتى الرباط، الا ما بغاش يدخل سق راسو. دابا ولا يقول لهم المغرب انتصر علينا. وشنو حنا كنلعبونا حنا ميخيات هنا. وايكوسان الثاني قال لك المغرب كيحتاج منا شي حاجه وحنا كنحتاجوا من المغرب شي حاجه. مثلا المغرب كيحتاج من عندنا الغاز، داك الغاز سير شمو. شحال نتوما قاطعين الغاز؟ اش وقعت لينا شي حاجه؟ وقع لينا والو. قاطعين السماء وقاطع الارض، شو وقع لينا؟ وقع لينا والو. بخير الحمد لله الحميدين الشاكرين. نتوما اللي كتحتاجوا من المغرب. نهار قطعتوا العلاقه مع المغرب ضربتكم المجاعه، وليتو تمشيو عند موريتانيا تجيبوا المطيشه ديال المغرب وبطاطا ديال المغرب وخيزو ديال المغرب والفواكه ديال المغرب. ايوا قاطعه من هنا اش كتاخذها من هنا؟ قاطع دير لنفسه وقطع كل شيء. تاخذش السلعه ديال المغرب من عند موريتانيا. اللي قال لك المغرب كيحتاج من عندنا وحنا لا لا لا، المغرب ما محتاج من عندك والو. المغرب كيتقدم من عندك خضره والديسير، كيتقدم من عندك اللحم، كيتقدم من عندك القمح والشعير الدرا. ما كيتقدم من عندك والو. المغرب راه هو معيش مع افريقيا ومعيش مع اوروبا. كل ما كناش كنصدروا ويلي كره تلقى الخضره ملي وحابس ناقص شكون بغا حتى ديك الخضره واقيلا محاس بقات تباع. اللي داز من شي بحيره يهز ياكل ويزيد. اللي قالك المغرب يحتاج من عندنا اش نحتاج من عندكم؟ الخبز اللي طلبتوا الامارات صيفطات لكم الكونتينرات ديال الخبز مجمد. نحتاجوش من عندكم اخويا حنا لا.
نتوما اللي كتحتاجوا، وانتوما اللي باغيين تصالحوا دابا وباغيين تحسنوا العلاقات مع المغرب، وهاد الهضره ما كيقولوش للشعب ديالهم، باش تبداو تجيبوا الاكل والشرب من عند المغرب. قالك نريد تحسين العلاقات مع المغرب، دابا ما بقيتي صافي. قال لي عاوتاني الاعلام المغربي انتصر. نعم، استقرار الاعلام المغربي، والاعلام المغربي راه كاع ما كيهضر عليكم، راه حنا اللي كنهضروا حتى من اعلام. كيحسب ليهم حنا دابا حيت هما عندهم المؤثرين، هما الاعلام، حيت كيتمولوا تا خرج سب المغرب غتمول، عند بالهم هذاك راه هو الاعلام. لا، هذوك مؤثرين، يوتيوبر وتيك توكر والناس ديال الانستغرام، هذوك ماشي اعلام. حنا راه ماشي اعلام. بس ديري كيحسب لي حنا اعلام، كيقول لك الاعلام عندهم قوي، الاعلام عندهم مستقر. انا ما عايشه حتى في المغرب، حتى كتقولي حتى من اعلام. راه الحب ديال الوطن هو اللي كيخلينا نهضروا. مسمينا الاعلام، قال لك الاعلام التابع للمخزن، ولا الاعلام راه ما كيهضر عليكم. راه القناه الاولى ما كتهضرش عليكم، والثانيه ما كتهضرش عليكم، وميديا ما كتهضرش عليكم. الحكومه المغربيه خلاص هذيك لاحتكم للكا والجنب، ما كايناش معكم. هذيك كاع هذيك كتخدم في صمت. حتى مؤخرا عاد شي شويه البرلمان ولا كيهضر عليكم مره كيلح عليكم التاش وكيرجع يكمل المواضيع ديالو. اما واحد الاحزاب هذوك خلاص ما كيهضروش عليكم. كيقول لك الجزائر خوتنا، راه خوتنا، راه ما قلناش لا خوتنا في الاسلام، ولكن في الواقع راه الله يسر، راه ما كراهش يدوز عليك من الوريد الى الوريد. اللي كيحساب لهم هو اعلام قاموا بالواجب وكثر. شرا هذاك القفطان والجليج، كون ما نوضناش عليه الحرب في السوشيال ميديا، كون داروا لي كان هنا هذاك القفطان والزليج. راه علاش كنقول لكم ترفع القبعه للمؤثرين المغاربه. وجلاله الملك راه كان شكرنا واحد النهار، شحال هذا في واحد الخطاب، قال لك كيشكر الشعب المغربي وكيشكر كل واحد من منبره. باش كنا درنا واحد الهاشتاغ، واحد الحمله ديال الشعب يبايع ملكه، شحال هذا فاش كانوا لاحوا داك الفيديو في فرنسا، تما كانت كتبان القوه ديال المؤثرين المغاربه، يعني المغاربه. يعني انا كنهضر في الفيديو وانت ما عندكش قناه كتعطيه في التعاليق الراي ديالك. كنا درنا هاشتاغ واو، دار ترند في العالم. ايوا انا اش غادي نقول لكم اخوتي الكراغله، غادي يتحملوا عيد زاد عندنا وتزاد عندكم مع كامل الاسف. نتوما عمركم غتنساو 31 اكتوبر، وحنا ما عمرنا غنساو اكتوبر كامل. واحد القضيه اخرى باش عرفت ان كل مغربي ذكي، والمغاربه كاملين اذكياء، ولكن بحال ذكاء جلاله الملك ما عمري شفت بحاله، حق الله العظيم. عرفتي باش تخلي الاتحاد الاوروبي كيتساطح هو الجزائر، راه الله يسر. وانت كتفرجها من بعيد بحال هكا دايرين حنا المغاربه كنتفرجوا، هما كيتناطحوا في المحاكم. علاش؟ على البحر. الا ما تصيدش في البحر لا نصيد في البحر، لا ما تصيدش في البحر لا نصيد في البحر. حنا راه خدامين كنبيعوا في الحوت روسيا وللعالم كاع ما مسوقين. حنا خدامين كنبيعوا ونشريو، ما كيتساطحوا في المحاكم. وباش عاوتاني تخلي الولايات المتحده الامريكيه كتساطح مع الجزائر في ملف الصحراء المغربيه وكتدافع لك بكل قوه، وحطت قرار صافي هذا الملف خاصو يتسد، الحكم الذاتي وهذا البوليزاريو. خاصنا نعرفوا شكون هما هاد الناس اللي فوق هذه الارض. الا كانوا مغاربه يدخلوا لبلادهم، الا ما كانوش مغاربه ديروا معاهم حل. وغتفرض للاسف ومع كامل الاسف راه عقوبات جايه للجزائر بسبب البوليزاريو. داك النهار قلت لكم راه اي قذيفه من هنا لقدام غتخرج من البوليزاريو لاي مثلا في السماره ولا في غتحسب على الجزائر. فاش قلت داك النهار شنقريحه وياك تهور، راه غتسوق البلاد للزوبيه، راه غتسوق الجزائر المصير باقي الدول اللي دخلت لهم امريكان وخربتهم. اي قذيفه تخرج من البوليزاريو لعند ناسنا في الصحراء غتحسب على الجزائر. وهذيك العصابه غتدخل في اصلا هي جايه راه جاي الكوارث الجزائر، والجزائر باقي ما بغاوش يفهموا، لا الشعب لا الحكومه لا حتى واحد. كاين واحد الطبقه ولكن
كيهضروا خايفين، اللي كيقول لك هادشي اللي كيديروا فيه الجزائر ماشي معقول. جزائريين علاش كنقول لكم انا راه كاينه واحد النسبه ديال الجزائريين ما باغينش هادشي، وعارفين ان الجزائر كتمارس واحد الظلم كبير على المغرب. كيقول لك لا، ما يمكنش، حنا الصحراء ما عندنا حتى شي علاقه بها، البوليزاريو اللي كانوا لاجئين ما خصهمش يكونوا مسلحين، اذا هادو ماشي لاجئين والى اخره. داك النهار قلت لك عمي تبون جايك واحد دقه من ميريكان ما غتعرفها منين نزلت عليك، ها هي كتصرف وباقي القادم صادم. خوتي الجزائريين، انا قلت لكم شنو كيردوا البال لبلادكم، بغيتوا توليو بحال اليمن وبحال تبعوا شنقريحه وتبعوا عمكم تبين، ما تبون ما تروحش العراق.